قولي. انا مش عارف وضعك بالظبط ايه. انت معانا ولا معاهم؟ انت معاهم ولا معانا؟ انا مش شايف انت معانا ولا معاهم. انت مع السيسي ولا ضد السيسي؟ انت بتوجد لنا امل وبعدين تتشائم. انت دايما متشائم او متفائل. عايزين نعرف وضعك ايه بالظبط. ايه وضعك؟ احنا مصر في وقت متحاسين فيه وطالع دين ابونا دي. ليه؟ احنا بنعمل كل اللي علينا والناس دي بتشتغل فوق مش 24 ساعة، بتشتغل 48 ساعة. اديهم فرصة يا اخي. ليه كده؟ ما دام ما تعرفش بتتكلم ليه؟ ما دام ما عندكش بتقول ليه؟ ما دام ما عندكش الحل بتسألنا ليه؟ ما انت بتقابل ده وبتقابل ده وبتقابل ده، ما تقول لنا ايه الحل؟ الحل ان احنا عندنا السند الكبير اللي هو ربنا. ربنا انت نسيت ربنا ولا ايه؟ ولا ايه وضعك بالظبط؟ انا عايز افهم انت ايه وضعك بالظبط؟ انت كل يوم تهجن علينا وتقول لنا هقول لكم حاجه بتوجعكم وحاجه بتضايقكم وحاجه بتزعلكم. ما دام بتزعلنا بتقولها ليه؟ دي مش معلومات، ده اللي في جواك انت. السيسي هيبقى رئيس وهتمشي البلد وهتتقدم معانا الدول العربيه ابو معانا ربنا قبل كل شيء. لازم تفهم كده. امال انت اعلامي، انت ما تنفعش تكون اعلامي. مع السلامه.